من 5 ل3 اكو تحسن. شوكت؟ سنتين يا عمي، والله سنتين، كان عندها سنتين. إيه. سنتين، صرنا اثنين شوي هسه. عمار، خليك نسيت هماتين عمار. عمار، حسام، احنا ساكتين. شوكت؟ طيب زي اللي حيموت. والله انا بدور، تخيل على ايه؟ إيه، على شوكت تمطر الدنيا وانت هدم يبس عظم على جلدي؟ شوكت تمطر الدنيا وانت هدم يبس عظم على جلدي وانت هدم؟ انا ابني يواشي وانت هدم، بعون الله التهد ما يصير لي، بعون الله التهد ما يصير لي. السنة الرابعه، تمام؟ شنو؟ يبقى السنة كم الرابعه. عاش ابو لهب هذه بعد لا لا لا، لحظة لحظه، اي سنة؟ اي سنة؟ اربعه. قال الرابعه. تمام. بعد البعثة صح ولا هجري؟ يا عم بعد البعثه، بعد هجري. كم ايه؟ عمر فاطمة؟ ولدت 5 بعد البعثه، يعني فرق 5 ناقص 4 بالحساب الانجليزي والحساب العربي يساوي 1، يعني ناقص 1. شلون ينادي فاطمة بعد ما ولدانه؟ على المسد الان، بكلمك على المسد الان، المسد تبت يد ابي لهب وتب، ده اللي بكلمك عليه. اي، اقرا رواية البخاري، يقول نزلت انذر عشيرتك قبل المسد. والله غلطه قويه. يا حبيبي ويحتمل، يا حبيبي ويحتمل. شوف. هاي الولد. تفضل، هاي الرواية، هاي الرواية، انذر الولد. عشيرتك الاقربين. يا ابو كريم، الولد حبيب قلبي. كاتبين شيل كمامات لو بعدنا. اعطيني في اي سنة نزلت وانذر عشيرتك الاقربين؟ هو هاي، اقرا رواية البخاري.